أهلا بيكم في حلقة جديدة من سلسلة 5 سلاح. وحلقة النهاردة هنتكلم على أسرع جاسوس في العالم، الطائرة اللي فشل أكتر من 4000 صاروخ في إصابتها، الطائرة العسكرية الأعلى أداء في تاريخ الولايات المتحدة كله، واللي تعتبر أكتر الطائرات غموضا وسرية في العالم. وإيه حقيقة دورها الغامض في حرب أكتوبر سنة 1973؟ والطيارة دي هي البلاك بيرد SR-71. فبسرعة لو وصلك الفيديو لايك واشتراك في القناة، ويلا بينا نبدأ. أنا إسلام إبراهيم ودي الحكاية. Audio Jungle. For real military use and are crack shots. Shots to the right. If they ever get into real frontline action, they'll... Audio Jungle. بعد نهاية الحرب العالمية الثانية دخل العالم في حرب باردة بين قطبي العالم، وهما الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية. وخلال الحرب دي قدر الاتحاد السوفيتي يسقط طائرة التجسس الأمريكية U-2 وتم أسر طيارها، وده كان جرس انذار للولايات المتحدة الأمريكية للحصول على طائرة تجسس أكثر كفاءة لمواصلة التجسس على السوفيت. وبدأت أمريكا في محاولات لإنتاج طائرة تجسس يستحيل إسقاطها. وفي الوقت ده كانت شركة لوكهيد مارتن، ودي واحدة من أكبر شركات صناعة الأسلحة في العالم، واللي كانت شغالة من سنة 1957 على طائرة تجسس جديدة، واقترحت المشروع على الجيش الأمريكي بعد سقوط طائرة التجسس U-2. وفعلا وافق الرئيس الأمريكي على التصميم، وبدأت الشركة في تصميم النماذج الأولية ومحاولة إنجاز ما وصف وقتها بالمستحيل، لأن الجيش الأمريكي طلب إن المقاتلة تكون جاهزة للانضمام للجيش خلال 20 شهر بس. وفعلا بدأ الجيش الأمريكي والشركة المصنعة بعمل التغييرات اللازمة على الطائرة، من تعديل في الرادارات والمحركات. وأطلق رئيس أركان القوات الجوية الأمريكية على النماذج النهائية اسم SR-71 بلاك بيرد، وتم إنتاج 32 طائرة من هذا النوع، وبلغت تكلفة برنامج الطائرة قرابة 140 مليار دولار، وأنجز المشروع في الوقت المحدد. ومن أهم مميزات المقاتلة إنها تقدر تحلق على ارتفاعات بتصل لأكثر من 25 ألف كيلومتر، وبسرعة تتخطى 3700 كيلومتر في الساعة، وتقدر الطيارة تحلق لمدة 30 ساعة متواصلة مع عمليات التزود بالوقود جوا. وبتتصنع الطائرة من التيتانيوم الصلب بنسبة 93%، وده معدن بيتميز بخفة وزنه وقدرته العالية على تحمل الحرارة الشديدة اللي بتنتج من احتكاك جسم الطائرة بالهواء، وده بيخلي درجة حرارة المقاتلة توصل ل 120 درجة مئوية. لكن ده ما بيأثرش على المقاتلة بفضل نظام تبريدها الداخلي. نيجي هنا للتجهيزات التجسسية للمقاتلة. الطائرة مجهزة بكاميرات عالية الدقة لدرجة إنها تقدر ترصد أرقام العربيات على الأرض، ده بالإضافة لكاميرا أشعة تحت الحمراء وكاميرا حرارية، بالإضافة لأنظمة رادار عالية الدقة، بالإضافة لبعض المميزات الأخرى واللي حتى الآن لم يتم الكشف عنها. وقامت طائرة التجسس الأمريكية بآلاف مهام الاستطلاع حول العالم، زي فيتنام والصين والاتحاد السوفيتي وإيران والعراق وكوريا الشمالية، بالإضافة لمعلومات مهمة عن حرب أكتوبر، وهي إن خلال المعارك بين الجيش المصري والجيش الإسرائيلي سنة 1973 قامت الطائرة باستطلاع أرض المعركة والجبهة المصرية. وذكر العقيد المتقاعد ريتشارد جراهام في مذكراته إن يوم 10 أكتوبر سنة 1973 قام بمهمة استطلاع دامت لأكثر من 11 ساعة فوق الجبهة المصرية للتجسس على أعداد القوات المصرية وتمركز قوتها، وقاموا بعدها بإرسال الصور مباشرة للCIA، واللي بطبيعة الحال قامت بتحليل الصور وإرسالها للقيادة الإسرائيلية. والصور دي هيكون ليها دور مهم لأنها هتغير مسار المعركة. خلال عملية الاستطلاع للطائرة الأمريكية SR-71 للجبهة المصرية تمكنوا من اكتشاف ثغرة الدفرسوار بين الجيش الثاني والجيش الثالث الميداني، والمعلومة دي أعطت الضوء الأخضر للجيش الإسرائيلي لاستغلال الثغرة في الالتفاف حول الجيش الثالث الميداني المصري وتطويقه بعد ما قدرت تتسلل القوات الإسرائيلية من الثغرة وتعبر القناة في اتجاه الغرب، وكمان تدمر بعض بطاريات الدفاع الجوي المصرية. لكن الجيش المصري والقوات المتواجدة في المنطقة تمكنوا من الدفاع عنها بالرغم من نقص العتاد والمؤن. وفعلا اتمكنت القوات المصرية خلال 3 أيام من كسر التقدم الإسرائيلي وإعادة تموضع القوات بشكل أفضل وإجبار القوات الإسرائيلية على الانسحاب، وبعدها تم توقيع اتفاقية فض الاشتباك بين الطرفين،
وبكده تكون انتهت المعركة بالانتصار المصري. وبحلول سنة 1990 انتهت رحلة الطائر الأسود مع القوات الأمريكية، فقام الجيش الأمريكي بإحالة الطائرة للتقاعد. وكان تعليق الإدارة الأمريكية إن الأقمار الصناعية حلت محل الطائرة وبتكلفة أقل، لأن تكلفة طلعة تجسسية واحدة كانت بتتكلف 800 ألف دولار. لكن الغريب إن بعد التاريخ ده تم رصد الطائرة تحلق أكثر من مرة، ولكن لم تنتهي رحلة الطائر الأسود لحد هنا. ففي خلال السنوات القادمة سنشاهد الجيل الأحدث من الطائرة SR-72 بلاك بيرد. وبتقول التسريبات إن الطائرة هتطير بسرعة تتخطى 6 ماخ، بمعنى إنها هتطير بسرعة أكبر من 7000 كيلومتر في الساعة. وبكده تكون انتهت رحلتنا مع المقاتلة الأمريكية SR-71. وفي النهاية إيه هي الإمكانيات اللي هتكون متوفرة في الجيل الجديد من الطائرة؟ أتمنى أشوف آرائكم في التعليقات، ولو عجبتك الحلقة ما تنساش دعمك لينا باللايك، ولو مش مشترك معانا يبقى اشترك، وأشوفكم في حلقة جديدة وحكاية جديدة. سلام.